نترك الآن بوابة لماذا يغلق؟ أنا قبل ذلك أخبر بنات تغلق بوابة لأن كان يوجد سارق. خلاص تترك الباب الآن يفتح كي يدخل يخرج. لا هو مغلق الآن. كل بنات يعني تترك باب مفتوح. Buka tak pintu tu. Ni, Jijah. Dah buka dah, ayo. Let's. فناخذ قبل ذلك القاعدة. ماشي؟ نقول أين القلم؟ نقول إذا كان يوجد إسكان بخلف، مثلا هشام له الإسكان بخلف، هل هو يوجد في القصر؟ نعم. إذا يوجد الخلاف إسكان وقصر. لا يوجد في القصر، إذا يكون إسكان وإشباع. ماشي؟ فنأتي على كلمة يقول الناظم سكن يؤدي نصل نؤت ول. من الذي يسكن؟ سكن قولا واحدا، وهنا سكن بخلف. من الذي سكن قولا واحدا؟ ادي الصاد والفاء والهاء. ماشي؟ طب سكن بخلف اللام والثاء. ماشي؟ طيب القصر قولا واحدا، قصر قولا واحدا، الضاء والباء والثاء. طيب قصر بخلف الكاف. لهت كي ننظر. نعم. سكن قولا واحدا، هذا ليس مشكلة. طيب القصر قولا واحدا ليس مشكلة، لكن ننظر الذي سكن بخلف. من الذي سكن بخلف؟ هشام وأبو جعفر. طيب هل هشام يوجد في القصر؟ هل هشام ذكر في القصر؟ نعم. صح؟ أعيد. هنا هشام سكن بخلف، يعني هذا خلاص ليس مشكلة وهذا ليس مشكلة. نحن ننظر هنا وهنا فقط. ماشي؟ هنا هشام سكن بخلف. هل هشام يوجد في القصر؟ يوجد في القصر، صح؟ طيب إذا يكون إيه؟ إسكان سكن وقصر، لأنه يوجد في القصر. طيب أبو جعفر هل يوجد في القصر؟ أبو جعفر هل يوجد في القصر؟ نعم يوجد هو. يوجد، صح؟ صح؟ طيب إذا كذلك لو إسكان وقصر، يبقى هنا هشام وأبو جعفر له السكون والقصر. ماشي؟ ماشي؟ طيب القصر بخلف يكون قصره إيه؟ إشباع. أعيد. دائما القصر بخلف الوجه الثاني إشباع. دائما القصر بخلف الوجه الثاني إيه؟ إشباع. لكن المشكلة عندي في إسكان بخلف. أعيد. إسكان بخلف. إسكان بخلف إذا كان إسكان بخلف هشام مثلا هل يوجد في القصر؟ نعم، يبقى إسكان وقصر. طب هو ليس في إشباع. لا معذرة. إسكان بخلف إذا كان هشام إسكان بخلف، إذا كان هشام يوجد في القصر يبقى يكون إيه؟ إسكان وقصر. طب هو ليس في القصر يكون إسكان وإشباع. فهم؟ فهم؟ كذلك أبو جعفر إسكان بخلف. طب هل هو أبو جعفر يوجد في القصر؟
يوجد. إذا أصبح إسكان وكسر كذلك. ماشي. يبقى هنا يقول أهوت سكن يؤدي نصب نوت ول. ما الذي يسكن؟ صف لي ثنا خلفهما في نوع حل. لي ثنا خلفهما. لي ثنا خلفهما. عندما قال خلفهما يكون إيه؟ دوا فقط. لو قال خلفهم كنت آخذ الإيه الذي قبل خلف كله. فاهم يا زين؟ ماشي. ثم قال وهم يعني إيه؟ اللي هو صف لي ثنا خلفهما في نوع حل. وحفص القيه. هذه ليس المشكلة الآن. ثم قال اكسرهن كم خلف ضبا بثق. القصر لمن؟ كم خلف؟ كم هذا بخلف وضبا بثق قولا واحد. فهم؟ طيب نأتي على كلمة ألقي. كلمة ألقي هو يقول أهوت أن أكتب تنبيه نفس التقسيم في ألقي إليهم بالنمل، لكن وافقهم حفص في الإسكان قولا واحدا. لهت هذا الباب يريد تيقظ لكي نفهم. أعيد مرة سرعة. أقول أنا هنا سكن قولا واحدا ليس مشكلة، قصر قولا واحدا ليس مشكلة، لكن أنظر إلى الإسكان. إذا كان هشام في الإسكان والقصر يبقى هنا هو إسكان وقصر. طب هو هنا في الإسكان وليس في القصر يبقى إسكان وإشباع. مش خلاص؟ ماشي. هذا قراءة من في كلمة إيه؟ يؤدي ونولي ونصله ونؤتيه. طيب أنا أريد القراءات التي في كلمة ألقي نفهم. إذن هكذا الباقي إيه بقى؟ باقي القراء إشباع كحفص. خلاص؟ فهم؟ هذا تقسيم لإيه؟ كلمة يؤدي ونولي ونصله ونؤتي. ماشي؟ طيب أنا أريد يا شيخ القراءات في كلمة ألقي. القراءات في كلمة ألقي. ليه؟ ماذا أفعل؟ أخذ حفص من هنا وأضعه في هنا. خلاص هذا هو تقسيم ألقي. أعيد هنا هذا تقسيم إيه؟ يؤدي ونؤتي ونصلي صح؟ ونولي صح؟ هذا كله لمن؟ هذا القراءة التي في كلمة يؤدي ونؤتي ونصلي ونولي. ماشي؟ خلاص؟ طيب أنا أريد القراءات التي في كلمة ألقي. هو كلمة ألقي أهو بلا أحمر. كلمة ألقي ما هي القراءات؟ هو كما هو. هذا الذي يسكن وهذا يسكن بخلف وهذا قول واحد وهذا بخلف صح؟ لكن نأخذ حفص من هنا ونضعه هنا. هذا هو القراءات التي في كلمة ألقي. يبقى ألقي من الذي يسكن؟ شعبة وحمزة وأبو عمرو وحفص. أنا أتحدث على كلمة ألقي. طيب يؤدي ونؤتي ونصلي ونولي من الذي يسكن؟ شعبة وحمزة وأبو عمرو فقط. فهم؟ بمعنى أن حفص في كلمة يؤدي ونؤتي ونصلي ونولي له الإشباع، أما في كلمة ألقي له الإسكان. ماشي يا شيخ؟ تنبيه نفس التقسيم في ألقي إليهم بالنمل، لكن وافقهم حفص بالإسكان قولا واحدا. وهذا قول الإمام ابن الجزر رحمه الله: سكن يؤدي نصل نؤت ول صف لي ثنا خلفهما في نوع حل. ثم قال وهم حفص ألقه. ثم قال اقصرهن كم خلف ضبا بثق. ماشي؟ طبعا أنا أكتب هنا هذا ممكن يكون سوسة على أولى. أكتب تنبيه كلمات يؤدي نولي نصلي نؤتي. هذا طريق الحلواني عن هشام صلة وقصر. طريق الحلواني. وطريق الداجوني عن هشام سكون وصلة واختلاس.
لكن السوري عن ابن ذكوان اختلاس وصلة، والأخفش وباقي الرواة الصلة. ماشي. هذا ليس الأولى، هذا لتلتة. ماشي. طيب نأتي على الكلمة التي بعدها وهي كلمة يتقي. واتقه، وقال واتقه ظلم بل عد. عطف على ايه؟ ظلم بل عد. قبله ايه؟ قبله اقصر، صح؟ قبله قصر ام اسكان؟ ننظر الى المتن، ننظر الى المتن يكون معنا، صح؟ واتقه ظلم بل عد، هذا عطف على قصر، صح؟ من الذي له القصر؟ ظلم بل عد قولا واحدا، صح؟ كم ذكى بخلف، صح؟ ماشي. طيب ومن الذي يسكن واتقه خفل ومقام خلفهم، هذا بخلف صعب حنى قولا واحدا. ماشي. ثم قال والقاف عد، يعني من الذي يسكن القاف؟ حفص فقط. فننظر هنا نقول قصر قولا واحدا ليس مشكلة. ماشي. أنا أريد ماشي. أنتم فهم هذا؟ فهم هذا؟ طيب ننظر اهوت. ننظر من الذي قصر قولا واحدا؟ القصر الضاء والباء والعين، صح؟ طيب من الذي قصر بخلف؟ اللام والميم والذال. اللام والميم والذال. طيب ما الذي سكن قولا واحدا؟ الصدر. طيب ما الذي سكن بخلف؟ اللام والخاء والباقي الإجماع. لهت لكي نفهم. نتركه فتح يا نضرة فتح الاسم. لهت هذا ليس مشكلة، سكن قولا واحدا ليس مشكلة، صح؟ طيب وهذا ليس مشكلة، خلاص؟ فهم؟ أيوة. ننظر إلى الذي سكن بخلف. عندي هشام سكن بخلف. طب هل هشام ذكر في القصر؟ لا يا شيخة اتق الله. يوجد أهو. هشام ذكر في القصر. طيب إذا هنا إيه؟ نفهم أهو. هنا إيه؟ سكن قصر. نفهم. طيب ننظر بقى الخاء اللي هو ابن وردان، هل ذكر في القصر؟ الخاء ذكر في القصر؟ أنتوا نوم. الخاء ذكر في القصر؟ ليس، صح؟ طيب القاف ذكر في القصر؟ لا. إذن الخاء والقاف نقول سكن إشباع. فهمت؟ طيب هنا بقى بخلف يبقى نقول هنا ايه؟ قصر إشباع. لا نفكر خلاص، لأن ضد القصر إشباع مباشرة. أعيد مرة ثانية لكي فهم قاعدة. سكن قولا واحدا ليس مشكلة، قصر قولا واحدا ليس مشكلة. ننظر إلى الذي سكن بخلف. سكن بخلف، نعم هشام سكن بخلف. إذا كان هشام في القصر إذا السكون وقصر، هو ليس في القصر يبقى سكون وإشباع.
فننظر إلى هشام سكن بخلف. هل هشام في القصر؟ هشام ذكر في القصر؟ نعم. أيوة ماشي. نعم، يبقى سكن وقصر صح؟ طيب هل ابن وردان ذكر في القصر؟ لا. هل خلاد ذكر في القصر؟ القاف. لا. ها فرحين ذكر في القصر؟ القاف. لا. أين القصر هنا؟ أين القاف في القصر؟ هنا القاف اشبه. سكن بخلف صح؟ هل هو ذكر في القصر هنا؟ لا. لا. يا فرحين واحدة لا ليس لا مش لا ما نقول مرة ثانية. إذا كان أنا أقوله مثلا أزيان تريد مقابلة شيء، أقول لها لا أنت تأتي إلى المسجد. لو الشيخ في المسجد خلاص، الشيخ ليس في المسجد إذن في البيت ماشي؟ لا يجوز إلى البيت مباشرة. فأنا أقول هكذا أهو، أنا الإسكان هشام سكون، هل يوجد في القصر؟ نعم، خلاص إذن إسكان وقصر تنتهي المشكلة. طيب ابن وردان سكن بخلف، هل يوجد في القصر؟ ليس، إذن أذهب إلى إشباع. فهمت؟ طيب لا ما هو ليس مشكلة. هنا خلاد هل ذكر في القصر؟ لا. طبعا لا يوجد هنا خاء صح؟ طيب القاف اللي هو خلاد، هذا ابن وردان وهذا خلاد، هل خلاد ذكر في القصر؟ لا. إذن يكون إيه؟ سكون وإشباع. إذن هنا هشام سكن القصر وهذا سكون وإشباع. ها نفهم. طيب هنا يا شيخ بقى القصر بخلف، ضد القصر ايه؟ اللي هو لون، ضد يعني بمعنى لون. ضد القصر ايه؟ إشباع. قولا واحدا خلاص انتهى، ليس تفكر. متى التفكر؟ عندما يكون سكون بخلف. انما هنا سكون قصر بخلف، اذا الوجه الثاني اشباع. يبقى هنا هشام سكن القصر صح؟ صح؟ طيب وهنا هشام قصر واشباع صح؟ اذا له 4 أوجه. 3. فرحين تذكر. إذا لماذا يا شيخ 3؟ لأن هنا قصر وقصر. شمال سواء. سما صح؟ إذا نحن واحدة حذف مثل هذا حذف خلاص. إذا لا سكون وقصر وإشباع. فهمت؟ يا شيخ عشان تكون أستاذة طيبة في ماليزيا، يعني الشيء سوسة لازم واحدة حتى يدخل العقل واحدة يثبت. الحمد لله. ليس سرعة لا، فهمت؟ أيوة يعني المراجعة نفكر كذا حتى العقل يفهم خلاص تنتهي المشكلة. هنا كذلك، لكن هنا يا شيخة لهات هنا بقى حفص يسكن القاف ويتقهي يقول ها حفص فقط الذي يسكن القاف، باقي القراء كسر القاف كسر. ماشي؟ ايوه مخارج. ما الفرق بين قصر وكسر؟ الفرق بين قصر وكسر. كسروا. لا اله الا الله يا رب. قصر قص حرفين. كسر وقصر. قصر. مد. ابتدي كيو. حرفين. كسر حركة. قاص تبل كاس نبس. كسر. لو انا السين تبل والكاف تبل تكون قصر صح؟ ماشي؟ فهم؟ يبقى هنا حفص فقط الذي سكن القاف. ماشي؟ نعم. واتقه فأولئك. ماشي؟
ثم ناتي على كلمة يرضاه. ها أريد بقى بنات فهم بقى. أنا ليس كتاب، أنا أريد أنظر هنا حتى أفهم أن البنات فهم. ها ننظر. يرضاه يفي عطف على إيه؟ قال يرضاه يفي والخلف لا صنذ طول. عطف على إيه؟ عطف على لا أنا لهات أريد أنظر إلى المتن لكي أعرف قبل كلمة يرضاه إيه؟ والكفون ساكن. قبل يرضاه ساكن. أيوة يا شفيقة. قبل كلمة يرضاه سكن صح؟ قبله سكن. إذن هذا يسكن. يرضاه يفي والخلف لا صنذ طول. يبقى من الذي يسكن؟ الذي سكن قولا واحدا يفي. ماشي؟ طيب ومن الذي سكن بخلف؟ لا صنذ طول. خلاص؟ فاهمين؟ ماشي. ثم قال اقصر في ضبا لزن الألاء والخلف خلمز.